اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. ميعادنا النهاردة مع الحلقة الاسبوعية المحببة الى قلبي، هي حلقة افضل 5 افلام انيميشن في التاريخ. النهاردة ميعادنا مع الجزء السابع، واللي ما شافش الاجزاء الستة اللي فاتوا كان فيهم افلام جديدة جميلة جدا، ده غير الافلام الكلاسيكية اللي بنختار منها واحد كل حلقة. اللي ما شافش الحلقات اللي فاتت دي يلحق يشوفها، هسيب لكم تحت في وصف الفيديو لينكات ليهم. عندك في البلاي ليست بتاعت القناة السلسلة كلها موجودة هناك. واللي أول مرة يشوف سلسلة أفضل 5 أفلام أنيميشن في التاريخ، الحلقة بتكون عبارة عن 5 أفلام، 4 أفلام جداد وفيلم كلاسيكي. حلقة النهاردة برعاية المغامرات والكوميديا، حلقة حلوة قوي اوعى تفوتها. ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس فيلم جريمة كوميدي حلوة قوي من إنتاج شركة دريم ووركس لسنة 2022. الفيلم اللي بيحكي عن عصابة أشرار بتخاف منها كل المدينة، والعصابة دي مكونة من القائد وولف ومستر سنيك اللي يقدر يفتح أي خزنة في العالم، والآنسة ترانتولا أو شبكات لأنها الهاكر بتاع العصابة اللي تقدر تخترق أي شبكة مراقبة في المدينة، ومعاهم الأستاذ شارك وده الميك اب ارتست بتاع العصابة اللي بيقدر يتنكر في اي شخصية من غير ما حد ياخد باله منه، لدرجة انه قدر يتنكر في شخصية موناليزا وسرق لوحتها. وشجاع العصابة بقى سمكة البيرانا، العصابة دي اللي مفيش حد في البلد كلها قادر عليهم. حياتهم كلها هتتغير لما يقرروا في يوم يسرقوا جايزة الدولفين الذهبي من قلب الحفلة، وجايزة الدولفين الذهبي دي زي جايزة نوبل كده بالظبط. يا ترى بقى ليه حياتهم هتتغير لما قرروا يسرقوا السرقة دي؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الممتع ده. Get it? Stab it. Saute it. It's so obvious. I want you to save it. Oh, right. The good guy. We're more than just scary villains. They love us. You're such a good boy. Maybe I don't want to be What? A bad guy? No. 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 We'll always be bad guys. في المركز الرابع فيلم مغامرات كوميدي من إنتاج شركة ديزني لسنة 2022. الفيلم اللي بتدور أحداثه في عالم عايش فيه الأنيميشن مع الناس العادية، عايشين حياة عادية جدا، وبيحكي عن السنجاب ديل اللي بيحاول يكون صداقات جوه المدرسة في أول يوم ليه في المدرسة، بس للأسف بيفشل، مفيش أي حد راضي يصاحبه لحد ما بيقابل السنجاب تشيب اللي بيبقوا أقرب أصحاب لبعض، لدرجة إنهم كأنهم يعرفوا بعض من سنين. وجمعهم بقى حبهم للفن والعروض المسرحية اللي فضلوا يعملوها لحد ما اتخرجوا من المدرسة الثانوية، والناس كلها كانت بتحب عروضهم بشكل رهيب، عشان بعدها وبعد ما خلصوا المدرسة بيجي لهم فرصة عمرهم لما بيتعرض عليهم مسلسل من بطولتهم، واللي فضلوا يعرضوا فيه لمدة 3 سنين، وحقق نجاح رهيب جدا بين الناس، لحد ما هيجي يوم ويقرر ديل قرار رهيب جدا غير متوقع بالمرة. القرار ده هيقلب حياتهم كلها. يا ترى بقى ايه القرار ده وايه اللي هيحصل بعد كده؟ ده اللي هتشوفه في احداث الفيلم الممتع ده. Nobody wants a reboot. It's the Rescue Rangers! You need a disguise or something. Grab the first thing you can. What? Best friend, she a real bad bitch, got her own money. Best friend, she a real bad Rescue Rangers 2.0. my best friend, best friend, best friend. Best friend, she a real bad bitch, got her own money. She don't need no. في المركز الثالث فيلم مغامرات كوميدي برضه بس حلو جدا من إنتاج شركة دريم ووركس لسنة 2020. الفيلم اللي بيحكي عن أعظم اكتشاف في العصر الحديث، وهو كائن عملاق غريب اكتشفه فريق بقيادة الدكتورة زارا، وبعدها خدوه معاهم في مكان مخصص عشان يعملوا عليه أبحاث. بس بقى الكائن الغريب ده قدر يهرب من الدكتورة زارا بطريقة غريبة جدا
خلت الكل مستغرب هو ازاي هرب وراح فين، عشان بعد كده تظهر لنا شخصية جميلة جدا، وهي شخصية البنت الطيبة جدا بنت طيبة جدا وعايشة مع مامتها وجدتها، ومتأثرة جدا بعد موت باباها، وبتشتغل أي شغلانة عشان تقدر تحوش فلوس وتقدر تحقق حلمها إنها تسافر وتلف العالم كله، لحد ما هيجي يوم في حياة ليه الروتيني جدا وتتحول حياتها كلها لما بتكتشف فيه وهي في الصدفة على السطح إن الكائن الغريب اللي هرب من مركز البحوث ده مستخبي عندها على السطح. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل وإيه حكاية الكائن ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. Did that eat? I did that? When Yi sets her mind on something, nothing is impossible. في المركز الثاني فيلم روعة من إنتاج شركة دريم ووركس، برضو دي شركة موجودة كتير معانا النهاردة. الفيلم ده من إنتاج 2022، بيحكي عن النجم الأسطوري القط بوس اللي كان مثال للشجاعة، واللي كان بينقذ أي حد مهما كلفه ده، لدرجة إن شجاعته دي كلفته إنه يخسر قدرته على الحياة نفسها. أيوة زي ما بقولك كده، بعد لما الدكتور قال له إنه مات 8 مرات ومش قدامه غير موتة واحدة بس، ولو ماتها شكرا كده هينتهي بص وهتنتهي الأسطورة دي كلها. وقال له إنه لازم ينسى بقى الأساطير والشغل ده ويعيش الحياة العادية، يعيش قط عادي جدا. ونصحه إنه يروح لواحدة اسمها ماما لونا، ودي عندها بيت بتربي فيه القطط. وبعد ما راح بص هناك وهو مش طايق حياته الجديدة المملة جدا، عرف بالصدفة إن في واحدة اسمها نجمة الأمنيات، دي تقدر تحقق له أمنية واحدة بس. فقرر إنه يعمل المستحيل عشان يوصل لها، عشان تقدر ترجع له حياته تاني ويرجع القط الأسطوري بص. يا ترى بقى هينجح يلاقيها؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. Bear me if you dare. Goldilocks and the Three Bears crime family. You're supposed to be dead. It never fails. Whenever I team up with you, things go wrong. Trust me. You gotta trust him. Look at those eyes. You call that cute? And with the paws. It's all so cute. في المركز الأول اخترنا النهاردة، كعادة المركز الأول معانا دايما بنحجزه للفيلم الكلاسيكي، وعشان كده اخترنا النهاردة واحد من أجمل أفلام الأنيميشن في التاريخ، وهو الفيلم اللي من إنتاج 2009 اللي بيحكي عن مستر فوكس، شخصية ذكية جدا وواثق من نفسه جدا، وميسيس فوكس دي مراته اللي بيحبوا بعض حب رهيب. هما الاتنين الصراحة عيلة متفاهمة جدا، ما فيهاش ولا غلطة إلا غلطة واحدة بس، إنهم حرامية فراخ. لحد ما هيجي يوم وميسيس فوكس تكتشف إنها حامل، بعدها يقرروا إن هما لازم يتوبوا عشان يربوا ابنهم بالحلال. وقد كان فعلا، وبقى فوكس شغال محقق صحفي، ومراته بقت عايشة حياتها عشان خاطر ابنهم آش، عشان بعد كده ينتقلوا عشان يعيشوا في بيت جديد. البيت ده جنب 3 مزارع طيور بيملكهم مزارعين شرسين جدا، هما بوجس، وده عنده مزرعة فراخ وبياكل كل يوم 12 فرخة. وتاني واحد اسمه بانس، وده بيربي وز وبط، وبيحقن الدوناتس بكبدة الوز عشان بياكلها لأنه بيحبها حب رهيب. وتالت واحد ده اسمه بن، وده بقى أذكاهم وأخطرهم، وده عنده مزرعة تفاح وديك رومي، وعايش حياته كلها على الكحول بتاع التفاح اللي بيجيبه من المزرعة. للأسف مستر فوكس بعد لما انتقلوا للبيت الجديد ما كانش طايق حياته اللي هو عايشها دي، عشان كده قرر قرار رهيب. القرار ده قرره بعد ما اتعرف على واحد جديد اسمه كايلي. قرر انه يرجع تاني للشقاوة بتاعت زمان، ومش هيلاقي بقى فرصة احسن من منجم الذهب اللي هو ساكن جنبهم دول. بس يا ترى بقى ال3 خنازير اللي هو ساكن جنبهم دول صيدة سهلة ليه؟ ده اللي هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده، اللي يستحقه بكل جدارة يكون هو النهاردة معانا المركز الاول. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.